अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यद या रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यद या हबीबल्लाह। जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो तमाम आशिकान इस्लाम को। जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे पीछे आप इस वक्त देख रहे हैं आशिकान इस्लाम की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर है और जुम्मे का मुबारक दिन है। गुंबद खज़रा मेरे पीछे आप देख रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह ताला तमाम को जल्द मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा की बाअदब हाज़िरी अल्लाह पाक नसीब फरमाए। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक ज़रूर करते जाएँ। ولهذا قال سبحانه ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. والبيت الذي يضلله الدين ويضاء بالطاعة ويحيا بالذكر ويدور مع الشرع حيث دار بيت كريم يخرج نباته طيبا بإذن ويثمر بإذن ربه ولو بعد حين. امرأة عمران وقبل الميلاد رسمت مستقبل ما في بطنها وحددت له هدفا ساميا في الحياة. وصف القرآن نيتها الصادقة إذ قالت رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. أي جعلت لك يا ربي نذرا أن الذي في بطني محرر لعبادتك وحبسته على طاعتك وخدمة قدسك لا أشغله بشيء من الدنيا. والدعاء للذرية أساس التربية ومفتاح الصلاح والإصلاح. لا يفتر لسان الوالدين عن اللهج به ولا يغفل قلبهما عن استحضاره في كل وقت وحين. ومن الخطورة بمكان أن تخرج الأم عن طورها حال الغضب والانفعال فتدعو على الذرية بالهلاك وعدم التوفيق فيوافق ساعة إجابة. امرأة عمران أحاطت النية الصادقة بدعاء خالص أن يتقبل الله منها فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. أي السامع لدعائي العالم بما يكون صالحا. لأن الإنسان قد يسأل الشيء وليس من صالحه حصوله فيسند الأمر إلى علم الله عز وجل. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. قالت ذلك اعتذارا منها إلى الله أنها وضعتها أنثى لا تصلح للخدمة في بيت المقدس. ثم قالت وليس الذكر الذي أردته للخدمة كالأنثى. الذكر أقوى على الخدمة وتحمل الأعداء وأقوم بها فلا سواء بين الذكر والأنثى بل لكل واحد منهما ميزاته وخصائصه. الرجل يفوق الأنثى في شيء وللأنثى من الخصائص ما يؤهلها لأن تقوم مقاما لا يقومه الرجال ولا يطيقونه. ومريم الصديقة نموذج يؤكد هذا المعنى يشيد بها القرآن ويجعل مواقفها دروسا تحتذى للأجيال. تقبل الله دعاء امرأة عمران في مولودتها فتقبلها ربها بنظر حسن وأنبتها نباتا حسنا ورسم لها ولفتاتها بل ولكل فتاة مسلمة معالم الطريق في الحياة السعي إلى الله النبات الحسن بكمال الأدب والعفة والحشمة والصحبة الصالحة التي تعين على الطاعة والعبادة. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فالله قد ييسر للإنسان من الرزق ما لا يكون في حسبانه. يرزق من يشاء من عباده
الصديقة مريم تعلمنا إسناد النعمة إلى المنعم وشكره عليها. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ويا له من تكريم للصديقة مريم خاصة وللأنثى عامة حين يخاطب الرب سبحانه الأنثى باسمها في القرآن فيقول يا مريم امتنانا لمقام المرأة ورسالة الأنثى. أيتها الفتاة المسلمة، القنوت والسجود والركوع هو من شكر المنعم الذي وهب لك الجمال ودثرك بالإسلام ومتعك بالصحة والعافية. هو حصانة من منافذ إبليس وخطوات الشيطان، وهو موطن تكريم لمن رامت الكرامة ومحراب العزة لمن ابتغت إلى ربها سبيلا. الابتلاء سنة الحياة، والدنيا الصديقة مريم فقد تنحت واعتزلت عن قومها لتتفرغ للعبادة